السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد صلاح. هناخد تطبيق النهاردة بسيط بالسيرفس، ازاي نقدر نعمل الخطوط الشارب دي اللي احنا شايفينها مع بعض دي على الشاشة، على برنامج سوليد وورك باستخدام السيرفس. طبعا ده سخان أولمبيك موجود في أغلب البيوت عندنا، سخان كهرباء فيه عبارة عن خطوط شارب منهية على مفيش. هنبدأ مع بعض بإننا هنعمل سكتش جديد مع بعض، وهنرسم نص كورة. نص كورة ده عشان نقدر نرسمه هنعمل أرك مش كامل، وهيبقى الارك ده عبارة عن ربع دايرة وليست نصف دايرة. هنرسم ارك ربع دايرة، ونتأكد ان النقطة بتاعة السنتر هوريزونتال وفيرتيكال مع النقاط الخاصة بالارك. تمام. وبعد كده هنعمل سنتر لاين للدوران ونتنقل للسيرفس ونعمل ريفولف. طبعا انا بحب انوه في الحتة دي ان احنا لازم يكون سنتر لاين عشان هعمل ريفولف بالسيرفس. كده بقى عندي نص كورة. النص كورة دي كل اللي انا محتاج ان انا اعمل سبليت للحتتين بتوع شارب ايدج بتوعي عشان اقدر اعمل التشكيل بتاعي. كل اللي انا هعمله هعمل خطين، واعمل ما بينهم الزاوية اللي انا حاببها او اعمل المسافة اللي انا حاببها. ايا يكن دي حاجة تصميمية بحتة، لكن احنا بنتكلم في التكنيك ازاي نقدر نوصل ليه يعني. بعد كده هدخل في الانسيرت وادور على الفيتشر وادور على الامر سبليت. امر سبليت معايا اول ما ندوس على كات بارت بيقسم لك الشكل لمجموعه من السبليتات. كل اللي ما عليك انك تختار الاوبجكت اللي انت عايز تعمل له سبليت، وتيجي تشيل كونسيوم سيرفيس، يعني ما تبقاش معلم على كونسيوم سيرفيس نهائي. تمام. وتيجي تدوس اوكي. كده بقى عندك 3 سيرفيس. تعال اعمل لده هايد وما تعملوش ديليت لان ربما ممكن تحتاج له بعدين. بعد كده احنا هنيجي نعمل سكتش على البلان اللي فوق ونعمل ارك صريح. مش هنضطر خالص ان احنا نعمل ارك اقل من الارك العادي، لا احنا هنعمل اركين وهنعمل ما بينهم علاقه كوريديال بالنسبه للارك اللي موجود بالفعل. احنا كده عملنا اول اركين، بحيث ان احنا الاركين دول هيساعدونا بان سحبة الخطوط هتطلع على مفيش. هعمل بلان تاني واديله اي مسافة بالنسبة للارك الاولاني، بحيث ان انا هعمل اركين تاني غير الاركين اللي فوق، بحيث يساعدوني اكتر ان ابقى ضامن ان في لفت حصل ما بين ارك الارك، والعلاقة ما بينهم هتبقى سموث، مش هيبقى فيها شارب ايدج. ودي هنعملها عن طريق انترسكشن. هنعملها عن طريق انترسكشن تحت امر convert entities، عشان ناخد التقاطع بتاع السيرفيس مع البلان. والحته دي مهمه جدا، ركز فيها ارجوك. انا كده وصلت للخطين دول. كل اللي انا هقدر اعمله بعد كده ان انا هحول الخطين دول اخليهم فور كونستراكشن، لان دول انا مش محتاجهم. انا كل اللي انا محتاجه، محتاج ان انا اعمل ريليشن عليهم. محتاج ان انا اعمل اركين ريليشن عليهم ايه كريديال، بحيث ان ابقى ضامن ان الاركين معمولين سموثين مع السطح زي الاركين اللي فوق. اتمنى يكون الكلام واصل. واتاكد ان انا ادوس على علاقه كوريديال بحيث ان السكتش معايا يبقى فولي ديفاين. وبعد ما انتهي بحفظ السكتش بتاعي. انا كده وصلت لاربعة سيكشن، ناقص السيكشن الاخير وهو الاهم. اجي ادور على بلان عمودي على الاركين دول، واجي ارسم خط صريح يعمل لك شارب ايدج اللي احنا بنتكلم عليه. وطبعا انت لو حابب تعمله ارك لبره او ارك لجوه دي حاجه ترجع لك، ولكن احنا بنتكلم في خط صريح. وعشان تبقى ضامن ان الخط فول ديفاين، اتاكد انت عامل ريليشن بيرز. احنا كده وصلنا للمنظر ده مع بعض. هندخل بقى لامر لوفت، وتاكد ان انت بتختار بالترتيب. وطبعا عشان احنا راسمين الاتنين ارك في نفس السكتش، بتطلع لك الرساله دي بتاعه الجروب. كل ما عليك انك تدوس اوكي، انك تعمل بيك للارك من السكتش. ناقص بس ان احنا نعمل الدايركشن بتوعنا اللي هو الجايد كيرف، ان احنا نختار الارك ده والارك ده از ا جايد كيرف لللوفت. طبعا زي ما انت شايف ان السيرفيس مقفول مظبوط. بعد ما خلاص اجي ادوس اوكي، وبكده اكون انتهيت من اهم خطوه بالنسبه لي، وهي خطوه ان انا ازاي اعمل شارب ايدج منهي على مفيش.
احنا كده خلصنا اصعب خطوه، اللي جاي اسهل خطوه، وهي ان احنا نعمل جوين للسيرفس دول ببعض عن طريق نت سيرفس، بحيث ان انا بعد كده اقدر اديهم سيكنس بتاعي زي ما انت حابب، لبره او لجوه، وبديله بالقيمه اللي انا شايفها مناسبه، 1 أو 2 مللي. بعد ما اخلص باجي ادوس اوكي. بعد كده اقدر ادي فيلتس للاماكن دي زي ما انت حابب، او حابب انك تسيبها شارب ايدج سيبها زي ما انت حابب، دي حاجه ترجع لك. وبكده نكون انتهينا من الشكل. لو في اي سؤال سيبوه في الكومنتات وان شاء الله هنجاوبكم عليه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.